اي شوفوا شا قال لي، دخلوا شوفوا شا قال لي الله يرضى. جيت خويا وصاي بنت معنا خطره، اي قال صامد هذا البنادم هذا بان معايا خطره يشع فيا. معك والله ما قديش، ما دانيش غاطري نعذب. انا يشم فيها، قول لهم ريح شيء، يلا قول لهم نتسمع شوي، نتسمع شوي. طيب عمرو، نعطيك النص، شو نعطيك النص تحتاني، نعطيك النص تحتاني. L'anniversaire تاعي 28 نوفمبر. يا خويا ان شاء الله. انا كي ما تجيبليش cadeau ما نهضر. طارق c'est bon. قال لي غادي يجيب لي golf golf. بروكسل ما كاين تخون نجيب لك صاحبي. خويا جولف جي واحد كي راح قال لي يسلم عليه وقال لي قال راك جاي باري هذه ايامات. واو. هي ما عرفتش. غدوه باري غادي يجيب له غريناردو جولف. غادي نسمعوا 28 نوفمبر قال لي نجيب لك cadeau. جولف ار غريناردو. أيوة، قلت لها شابين ما ينباعوا في aéroport صراحه. على حسابي. اليوم في الليل l'anniversaire تاعي قال لي شنو نجيب لك معايا cadeau. كان باقي لا نهار ويطلع والله. ويا ما تقبل مسكين بارطاجا هاد الفيديو تاع اللهم تب علينا توبة نصوح. والله ربي انا شاد روحي وكورة شو كاع جات دركا مرة تاني تشهد له بالخير. جات عندي عزتي قالت لي كان يعاوني وكان يسمح. شوفوا غير شي قال لي، شوفوا والله ما قديت، الله يرحمها يا جماعة، داو لها بالرحمة. وكاينة حاجة شغل الله لا يصبر ولادها، بنتها مسكينة مرتها الله يصبرهم والله. والناس قالت تبغيها تفكرها في الدعاء في الصلاة ديالهم، وامين الله يرحمها تاني بزوج الله يرحمهم. جا ربي ما تعرفوش كاع، ربي هو اللي يحاسب العباد. السلام عليكم. شوفوا غير الفيديو شا قال لي، شوف.